لو انا بقى راكب العربيه وعايزه اقول لحد احود، هقولها له ازاي؟ abbiegen يعني يحود. abbiegen يعني يحود. الفعل ده فعل منفصل، ولما باجي اتكلم بيه الجزء الاولاني اللي هو بجيبه وبحطه am end. biegen Sie nach links ab. احود شمال. biegen Sie nach links up يعني احود شمال. طيب برضو يعني ايه تقاطع؟ دي Kreuzung، عشان بس لو عاوز توصف حد خلي بالك في تقاطع هتقول له es gibt eine Kreuzung. هو يوجد تقاطع هناك. es gibt eine Kreuzung. يبقى دي Kreuzung يعني تقاطع. احط لك صورة تشوف التقاطع بيبقى شكله عامل ازاي عشان لو مش فاهم معنى كلمة تقاطع بالعربي. دي Ampel يعني إشارة، ممكن تقول es gibt eine Ampel. هناك في